الواحد إذا كان وحداني رح ينقصه شغلات كتير بالحياة. الإنسان دايما بيروح بيمشي ورا وحدة ما بيحبها، وحتى لو كان بيعرف هالشي وواثق منه. بظن عم تحكي عن زواجك الأخير، سمعت إنه البنت كتير صبية. مزبوط، النساء هن اللي كانوا عم يختاروني بحياتي، طبعا باستثناء المرحومة زوجتي الأولانية. كتير تعبت معها حتى وافقت. بعرف إنه كانت هي ومنير زملاء بالثانوية. إيه مزبوط، كان صرنا متزوجين كذا سنة وقت اللي تزوجتي من مالك بيك. أول مرة شفتك فيها كانت بحفلة دعوني عليها بيت البيرقدار، وقت اللي دخلتي أنت ومالك على الصالة، حتى الفرقة الموسيقية كان بدها توقف عزف. كنت صغيرة. مالك بيك كان عم يفتخر بالبنت الجميلة اللي كانت معه، لدرجة النسوان يلي بالصالة صاروا يغاروا من تطليعاته عليكي. طلع عم يتسجل تاريخ سري علي وأنا مالي خبر. كان في كتير شباب معجبين فيكي، وطبعا أنا كنت واحد منهم. ما حسيت بهالشي أبدا. بعرف هالشي. ما كنا عم نحكي عنك؟ إمتى بلشنا نحكي عني؟ أنا هالليلة بس حابب أسمع صوتك، حابب أعرفها لفيروز يور أوغلو اللي ما بعرفها لحد اليوم. ليش هالشي رح يصير بليلة؟ أنا عندي وقت كتير. أنا مرة محظوظة لدرجة حققت كل شي بدي إياه، ماني تابعة لحدا، عايشة ببيت زياكيل لأنه سمر بدها هالشي. اليوم أنا قاعدة معك وعم أحكي، بس بكرة ما بتعرف شو بيصير، بجوز اختفي فجأة. في سر بعيونك غريب ومحيرني، عم ينادوا ويمتنعوا ويهددوا وبنفس الوقت كمان. واضح إنه لسانك أقوى سلاح عندك. الجمال يلي قدام عيوني عم يخليني أحكي. في حفلة كتير حلوة بنهاية الأسبوع بفينيسيا، إذا بترافقيني رح أكون كتير ممنون. رح أكون بميلانو بنهاية الأسبوع. والله؟ بس إذا بتسمحي لي حابب أخذك يوم السبت المساء، رح يكون في حفلة كتير خاصة. الفرقة السيمفونية رح ترافق مطرب كتير خاص ورائع بهي الليلة. كتير شوقتني على هالروحة. بركي بتأجلي زيارتك لميلانو أسبوع تاني كمان، بجوز أنا رافقك لهونيك بالأسبوع الجاي. أنت عم تخطط بشكل جدي وبدك ياني وافق. إذا بتعطيني فرصة حابب أعمل خطط طويلة الأمد مشانك. فكرت إني سكرته، أنا آسفة. ولا يهمك، رجاء ردي. ألو؟ فيروز خانم مرحبا. شو صاير لك؟ ليش عم تلحق؟ جيت آخذ شغلي من السيارة وركضت. لا تقلقي، بس بيسان عم تولد. لا، بعد شوي رح ندخلها على غرفة الولادة. هي قالت لي لا تخبر حدا، بس قلت لحالي لازم خبرك. ايه منيح خبرتني. انتو وينكن؟ ماشي، بوسة لبيسان عني، رح أمر. بتخبريها انت لسمر؟ طبعا رح خبرها، بشوفك. في شي مهم؟ بنتي عم تولد. معناتها رح تصيري ست، شي حلو. لا تسأل، هذا الولد الثاني. عال، إذا بدك منقوم. لا لسه ما إجا الولد، بعد شوي. معناتها كاس الولد الجديد وأجمل ست بالدنيا. على قد ما طلعت هالكلمة من تمك حلوة، بس ما فيني حبها بنوب.